سردينة؟ سردينة من رادس، مرة من الزهرة، مرة من حمام نلف، انت والريح كل مرة في بلاصة، كل مرة تلقاها في بلاصة. سردينة مش الشباك نتاعها؟ مش بيك نتاعها، نشدوها بالوقت ونخرجوها ونبيعوا للعباد. فهمتني؟ نستانس بينا العباد، جينا من كل بلاصة تاخو سوم باهي خير من سوم المرشي، حاجة فري، كان قاعدة حاجة نحطوها في البحر نطيشوها ياكلها العصفور وغدوة نجيبوا جديد إن شاء الله. الشباك نتاعها وتتباع على قارعة الطريق كما نقولوا. على قارعة الطريق، أي حاجة أوريجينال. هذه نحن موفليكنا هنا والصورة قريب منا، فهمتني؟ الكياس وكا في عوض نهزوا للمرشي كذا، والحوت يبات في المرشي ويزيد يغود ويبات يمشي يجي يوصل لك بعد نهارين، يعني في ساعته يعني يخرج من منتج المستهلك، فهمتني؟ السردينة هذه من رادس؟ من رادس، اليوم من رادس، غدوة ما تلقاهاش في رادس نجم. انت ونوعية الريح اختي، فهمتني؟ قدر سردينة تمشي مع الريح، مثلا ينجم ينفخ ريح هكا يهزها للزهر، يهزها لسليمان، نحن نتبعها يعني في كل بلاصة نمشيو لها. سامحني، لكن المعروف على بحر الزهرة وبحر رادس ماهوش نظاف الزوز. كيفاش مش نظاف؟ فما برودوي شيميك؟ لا ما يعاوموش. كيفاش؟ مش نظاف يعني فما برودوي شيميك، كي تقول لي مش نظاف يعني الحوت ما ينجمش يعيش فيه. نلقاو حوت ميت، ما نلقاوش فيه حوت، اما البحر نتاعنا فيه حوت، العباد تعوم فيه ما مرضتش، صحيح فما شويه ماء نتاع واد، لكن ماء واد هذا يوسخ عباد راه مش برودوي شيميك باش نكونوا واضحين. صحيح يلوث البحر شويه، يبدل المنظر نتاع البحر، اما ما يضرش، مش حاجه مضره، كان جات حاجه مضره يصير كيما في جابس. جابس كان خليج طياره مليان بالحوت، فجاه كي عملوا البرودوي شيميك في ظرف عام تسحق جنب. فهمتني؟ لهنا العباد قاعدين يشريوا في سردينة. يشريوا الحمد لله، يجيو يلقاو صوم باهي وحاجه فريشك، علاش ما يشريوش؟ قداش الاسواق لهنا؟ الاسواق من يوم مثلا تقابل في غدوه ب 3000 ماكس توصل ل 4000. كي تبدا كونتيتي مش موجوده برشا يعني. لكن السردينة هذه جويدة. اي هذيك نوعيه السردينه، مش سردينه جويده، هذه نوعيه نتاع سردينه، فما برشا انواع في السردينه. هذه بما تسمى الشبوكه يعني. فيعطيك الصح، فما شبوكه، فما اللاتشا، فما الرنجه، انواع. 10000 خذ من عندي يظهر لي. الاسواق في متناول الناس لهنا قاعدين يشريوا. حسب ما تشوف انت شنو تقول، كي تلقى سردينه ب 2000 ومن بحارها شنو في متناول العباد الحمد لله، يشري زوال ويشري اللاباس عليه، الناس الكل تشري. في عقلية التونسي كي نلقاو برودوي السوم نتاعو رخيص يولي يشك فيه. نجم انا نبيعها ب 4000، علاش بعتها مثلا اليوم ب 2000؟ على خاطر الناس مازالت معايده، مازالت تاكل في اللحم، مازالت معيش فماش قابليه كبيره نتاع سردينه، هذيك علاش السوم رخيص. انت والسوق، السوق مثلا تلقاو كي تلم عباد وتبدا عباد وتبدا حركه وتبدا كذا، السوم يغلى، فهمتني؟ كيما العلوش، مثلا العلوش كانت لمت العباد في السوق وتجري في العلوش تسمع الاسواق 600 و700 كذا، ترخ العباد ما تشريش نهارين الاخرانيين يرخص العلوش. لهنا تنافس في العلوش. مش نفس العلوش، نحكي لك على السوق انا. السوق يطلع ويهبط، مانيش نفس العلوش، هذه سردينه وذاك علوش. لا مقارنة. لا مقارنة بالطبيعة، لكن هذه أنفع بالنسبة لي أنا. أوميجا كان تعرف هذه سردينة أنفع من اللحم العلوش. دونك جاو خذوا سردينة من رادس. لا مش نعمل فيه شهر الحمد لله، رادس معروفة بالسردينة، صدقني نوصل نخرجوا حتى بال1000 كيلو ونبيعوه بفضل ربي سبحانه. قداش قال لك السوم سردينة؟ سوم السردينة مش معروف يعني، ديما ما نعرفش أن تلقى ب 2000 لل 5000، فهمت؟ اليوم ب 5000 غدوة بتوصل ماكس 4000. ريت شنو هو اليوم السردينة ب 2000، غدوة تلقاها ب 5000. نعرف توا قداش قال لك سردينة؟ ب 2000 السردينة توا، وبن سردينة واحلى رادس. انت يظهر لي استغليت الفرصة قدام الكاميرا وباش تشري بخاطرها ب 2000 ولا؟ لا لا عادي ديما هكاك، ديما موجود السوم، مثلا توصل حتى السردينة توصل بدينار في رادس، فهمت؟ كيما تنجم توصل 5000 يعني. سردينة على الكياس تبيع نورمال؟ عادي، والمشكل خلي الزوال ياكل اخويا، شوفوا لهم حل، شوفوا لهم شنو هي الحل، يحلوا لنا، شوفوا لهم اخويا، فهمتني؟ الناس تعاني، شوف انت مثلا توصيف، فهمتني؟ يعني يسموا مسلكينها تو في الشتاء تبدا الدنيا، عرفتها تبدا الدنيا بارده ومطره تصب وهم كيفين هكا يعني، فهمت كيف؟ صيف وشتاء موجودين يا خويا، شوفوا لهم حل وكا. سردينة من بحرها يظهر لي هنا في الطريق. فريشك هاك تشوف فيها. لي كونديسيون اللي قاعدة تتباع فيهم مطابقة المواصفات؟ والله مطابقة بالنسبة لنا احنا مطابقة، علاش؟ خاطر نخدموا ما فماش باش نقعدوا بطالة، فهمت؟ ما شفتش بقعة مثلا في مارشي في حاجة وتبيعوا على رواحكم؟ وينو المارشي؟ نجيبوا سلعة من رادس نهزوها لك المارشي. قلت لي سردينة مش مطابقة للمواصفات، باهي السردينة مازال كي تشد التوا من البحر، هذه هو الحاجة. مواصفاتها جيدة، معناتها حوت مازال كي تشد. كي تقول لي مش مطابقة للمواصفات، كي تقعد سردينة 5 6 7 سوايع ما تتباعش. اما السردينة نحن نعديو بها 3 سوايع ماكس، 4 سوايع ماكس ما بعناهاش
تمشي للبحر، غدوه نجيبوا جديد، وبفضل ربي رانا نبيعوا فهمتني، وحاجه حيه ماهيش قاعده تبات، وقتاش السردينه تستحق الثلج؟ بعد 4 سوايع، ولا كي تمشي للمارشي دقرو باش تتحط تتخزن ومن بعد تتفرق تتوزع، اما هذه ماهيش قاعده تتوزع، هذه من المنتج للمستهلك، يعني ياخوها الوكيل اللي هو المستهلك ياخوها من هنا توا يروح بها للدار يطيب بها فطور ولا عشاه فهمتني، ولا كيمشي بيتها يحطها هو في الكونجيلاتور نتاعو. كي نحكيو على نقطة بيع من المنتج للمستهلك تكون في نقطة معينة سويفون دي نورم في مارشي ولا في حانوت ولا في بقعة. الوعود هذه وعدتنا بها البلدية برشا مرات، نحن تشوف فينا هنا فما أقل قليل فما 150 فلوك، 150 فلوكة تخدم أقل قليل في 200 عائلة، ال 200 عائلة هذوما بكون جياتهم برخصهم أمورهم واضح. البلدية عملت لنا برشا وعود، عملت لنا وعود هكا باش تعمل لنا بلايص يعني مغلفه فايونس ثلج كل شيء، هذه حكايه عندها 5 سنين التالي. ومن بعد جاتنا فكره جديده، جانا برئيس بلديه جديد باش يعمل لنا بلايص غاديك مؤهله عاليه كذا فهمتني، ويعمل لنا بلاصه نتاع ثلج. الوعود هذه توا عندها عام ما تنفذ منها حتى شيء. كي نحكوا على بلديه رادس، بلديه رادس زيرو، بلديه رادس ثاني اغنى بلديه في تونس، راهو كي نحكيو بلديه رادس راهي الزون الكل تبعت، يعني فما مداخيل من الزون البلديه رادس. بلديه رادس نحت سقاله من احسن مناظر شط رادس السقاله هذيك، وعامله بلون ب 800 مليون باش تعمل سقاله اخرى. السقاله هذيك عندها 7 سنين من اللي تنحات وما فما حتى شيء. باهي قالوا باش يعملوا هنا باش ينظفوا باش يقدوا لنا دي بنجلو كذا، طيحوا البنجلو هذا في عود يرموه ويقدوه تراث نتاع شط رادس، وعائلات تجي تقعد فيه. اغزر كيفاش خلاوها الدنيا، اغزر الحجر، اغزر الحديد، اغزر الوسخ. جاو مره لهنا قالوا لنا باش ننظفوا بعدوا فلايككم، بعدوا فلايككم رانا باش ننظفوا لكم باش نقدوا لكم. جابوا جمعيات وكذا وكذا باش يشوا وكذا، جاو نظفوا شويه شويه خلاوها قزازي عمل طله وخلاوها وسخ، نظفوا نهار برك ولا نهارين ومشاو على رواحهم، خلاوها ركام هكاك. يعني بلديه رادس وعود فقط، تلقى بلاصه مؤهله انا باش نخدم فيها، حتى انا نبعد على الشمس. انا اش خليني عامل تينده هكايا باش كي تبدا قايله نخدم تحت منها، علاش كي نلقى بلاصه مسقفه وبلاصه مؤهله ما نخدم فيها فهمتني. اما مادام مش مؤهلت لي بلديه رادس شنو باش نعمل؟ انا بو عائله وهذا بو عائله نقعدوا بطاله ما نخدموش، يلزمنا نخدم. وعود فارغه، يعني نحن نستناو قاعدين نسمعوا في وعود فارغه ما فما حتى شيء. قلت لي الوعود تلقيتوها طيله عام كامل، طيله عام كامل يوعدوا فينا باش نقدوا لكم باش نعملوا لكم ما فما حتى شيء. يلا كالسردينه يلا. انت كي تغزر مثلا شط رادس تبكي عليه الدم. كان جيت تعرف شط رادس قبل، انا راني مولود في شط رادس وعايش في شط رادس ابا عن جد، معناتها معروقنا هنا 200 سنه. نحكي لك على شط رادس كي كانت السواني نتاع الانزاس مربوطه بالبحورات، ما كي تجي لهنا عائلات دي بنجالو تشتهي باش تعوم لهنا في شط رادس، تبكي عليه. راهو شط رادس نورمالمون نحن الواد هذاك يعملوا حلقوم كبير يدخل وسخ لداخل يبعد على الشطوط وينظفونا الشط هنا. علاش ترى غاز عليه غاز غاديك، علاش غاز اللي نحفر عليه البحر وعريه في خطر؟ وين البلديه رادس؟ وين وزاره التجهيز؟ عباد ساكته. لا قدر الله كان يتنقب انت حلقوم غاز غاديك مو يعمل انفجار يعمل كارثه. لما تقتل عائلات، لما تمشي عائلات. نحن هنا حكومه، نحن الدوله هنا ما تتكلم كما تصير الكارثه، ما تتلم كما تصير الكارثه. ما تكلمنا على كورونا وبدينا نلقاو في وعود كما صارت الكوارث. نحن هنا كان ما تطلع الناس البلاتوات كما تصير الكوارث، علاش ما نصلحوش قبل ما تصير الكوارث؟ نحن علاش حلقوم تاع غاز عرضه متر على متر متعدي من الغاز من غادي كان يتفرقع هذاك، لا قدر الله ما يهزها عائلات ويهزها ديار. وين البلديه؟ وين المسؤولين؟ على شنو تحكي لي؟ انت هنا عباد ما تلهيتش بحلقوم تاع غاز ينجم يهز ارواح نتاع عباد باش يجي تلهي لك انت بطرف فلايك وطرف عباد. الناس ما عادش على بالها، مسؤولين صوره كهو عباره نتفرجوا في ديسانيميه كهو تبكي عليها الدم. رادس بوان فينال، ما عادش نجم نتكلم، انا ريت بوان فينال. اختي هي اسمعني، رادس معروفه من قديم الزمان. وين رادس؟ مشيت رادس عندها 100 سنه 200 مش 100 سنه 200 آلاف سنين، كانت معروفه بالاسماء نتاعها والدنيا نتاعها والواحد نتاعها. تهمشت رجعت 1000 سنه لتالي. ويني؟ السقاله ويني؟ نحوها وين السقاله؟ هذوما مساكن وين عملت لهم حاجه؟ انا ما عملهمش بنكينه والدنيا بن الله ومنظمين. وين البحر؟ هذا بحر عندك انت؟ برش تصور غادي يشوف البحر، برش البحر
برا شوف عليها احنا وصلنا هكي بصراحه. رادس مشات ما عادش ابكي عليها رادس. من المسؤول؟ شو المسؤوله؟ شكون المسؤول؟ من المسؤول الدوله مسؤوله. انا مسؤوله. انا البلديه وين البلديه؟ ها هي خوي هكا باهي انت عندك انت هكا باهي انت. انا مش نجي نبلك انا وعائلتي خلينا نكلم هكا باهي انت. ها هذاك خلينا نكلمك اللي ما علموا عليه الغاز باش جاوا عملوا البكيات هذوك بديلاو حطوا ممنوع السباحه. سامحني. ايوه عندك الواد انت الواد هذاك كان يسيب الهرهاره هنا هذاك ما كانش معلم فهمني. وينه شكون حبنا نفهم انا شكون اللي عمل هكا وشكون اللي عمل هكا فهمني. نظمها الدنيا نظمها اخويا كل واحد يعطيه حقه كل واحد يرجل اموره وخلاها العباد صار نتاع السياحه راه فهمني مليح. هاي شفت هذه البقعه هذه برا شوف اللي خلينا نكلمك برا اجبد الارشيف وشوف رادس كيفاش كانت بسويناها بدنيتها بكذا وصلنا للحاله هذه احنا الى متى؟ ها انا ما نمشي بحر في خردني انا نمشي للمنظرة نمشي المهديه نمشي اسمه عليه ما عنديش حق انا هنا.